السلام عليكم ورحمة الله. قبل ما نبدأ عطر فمك بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. أتمنى تدعموني وتشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. ملك للموسم اللي جاي. خليني احكي لك القصه بتاعت زيزو. احكيها لك بالبلدي كده عشان يعني تبقى برضه واصله لك الصوره. الفتره اللي فاتت حصلت كذا جلسه مع زيزو، اخرها كان جلسه امبارح مش مع زيزو نفسه انما مع والد زيزو باعتباره ان هو وكيله. وفي جلسه امبارح تحديدا كان موجود اللاعب نفسه. ماشي كده ماشي كده. الراجل والد زيزو كان اخد وعد من احد رجال الاعمال دون ذكر اسم، له علاقه برقم هيدفع لزيزو في تعديله في العقد. الكلام ده مبقاش موجود. زيزو له كام في الزمالك؟ كام؟ 10 مليون ونص. ال 10 مليون ونص دول بتوع ايه؟ مستحقاته السبع ثمان شهور اللي فاتت، ما تاخدش فلوس. فله 10 مليون ونص. في القعده بتاعت امبارح يتقال له في 5.5 متجنبين بتوعك، في 5.5 متجنبين بتوعك. الكلام كان مع والد زيزو، فقال لهم لا، في 10.5 مش 5.5. والكلام يبقى على كده، على ان انا ليا مستحقات 10 مليون ونص، وانا كنت اتوعدت من فلان الفلاني بكذا والوعد ده ما تمش وما حصلش. فمن فضلكم احنا مش عايزين نفسخ ومش عايزين نلجأ لده، احنا عايزين ال 10 مليون ونص بتوعنا. فكلام راح والكلام جه، وانت فاهم القعدات اللي شبه كده. عشان بس انت دايما احب احطك في الصوره، حط نفسك في قعده فيها اتفاق. قعده الاتفاق بيبقى فيها رايح وجاي، شد شويه انت ترخي من عندك، ارخي شويه انت تشد من عندك، اخد حاجه وتسيب لي حاجه. في الامور اللي ليها علاقه بمستحقات لاعب وعنده عروض والامور اللي شبه كده، طبيعي ان انت تاخد حقوقك. ده بسم الله الرحمن الرحيم. انا شغال في مكان، هضرب مثل على نفسي، انا شغال في مكان باكل عيش منه، صبرت عليه 7 8 شهور، انا كده راجل كويس، انا كده قدمت يعني. فبعد 7 8 شهور من فضلكم ادوني فلوسي. فالكلام على عايز ال 10 مليون ونص. فبعد ما الكلام ما راح وجه واتقال في 5.5 هتاخدهم دلوقتي ومتجنبين وعلى جنب، واترفعت سماعه التليفون على اللجنه الثلاثيه، هل الفلوس موجوده؟ اه. وكان هناك اصرار على الخمسه الباقيه، حصلت تدخلات واتقال لا، احنا هناخد ال 10 مليون ونص قدامكم وقت تجهزوه. فقالوا لهم طب 48 ساعه، ده بعد مباحثات وبعد مفاوضات وبعد تدخل احد الشخصيات المقربه من اللاعب ومقربه من الشخص اللي كان بيجلس مع زيزو ووالد زيزو باعتباره مرشحا محتملا على مقعد رئاسه النادي. ماشي كده. فاتقال خلاص، لو انتوا شايفين كده بعد تدخل احد المقربين 48 ساعه نحاول ان احنا نوفق ال 10 مليون ونص. ماشي كده. دي واحده تخص زيزو، فانت قدامك لسه 48 ساعه في فكره انه ايه ال 10 مليون ونص. لانه انا بقول لك حاجه برضه عشان تبقى فاهم فكره انك ما تاخدش مستحقات. لو اللاعب عايز يشتكي ويفسخ يشتكي ويفسخ بكره الصبح يعني. اتقال ده في القعده، اتقال في القعده، واتقال انه احنا عايزين نكمل في الزمالك، فمن فضلكم ادونا مستحقات. احكيها لك بالبلدي كده عشان يعني تبقى برضه واصله لك الصوره. الفترة اللي فاتت حصلت كذا جلسة مع زيزو، اخرها كان جلسة امبارح مش مع زيزو نفسه انما مع والد زيزو باعتباره ان هو وكيله. وفي جلسة امبارح تحديدا كان موجود اللاعب نفسه. ماشي كده ماشي كده.